مشروب طبيعي يقضي على البلغم والسعال الجاف. هذا المشروب يساعد على تنظيف الرئتين والتخفيف من السعال الجاف والالتهابات الشعبية الهوائية والجيوب الأنفية والتهاب الحلق، وهو وصفة قوية لن تخبرك بها الصيدليات. أما المكونات فهي بصلة حمراء مقطعة وليمونة بقشرها، وقطعة زنجبيل طازج مقطعة، إلى شرائح و3 فصوص ثوم مفرومة وعودان من القرفة وكوبان من الماء وملعقة عسل للتحلية. لتحضير الوصفة نضع جميع المكونات ما عدا العسل في قدر مع الماء، ثم نغطيه ونتركه يغلي مدة 3 إلى 10 دقائق، وبعد ذلك نسكب المشروب في كوب ونضيف العسل للتحلية. يمكن شرب هذا المشروب 2 مرات يوميا لمدة أسبوع، وعند الشعور بتحسن يفضل التوقف عن تناوله. أخبرنا في التعليقات هل تعاني من مناعة ضعيفة أو أمراض متكررة، وقيم هذه الوصفة من 0 إلى 10.